اليوم اني وميمتي طيبنا لكم مقرونة بال chevrettes وال crevettes وطلعت حاجة بنينه على الاخر. قولونا انتم منين تعجبكم المقرونه هذه ولا؟ ميمتي ديما موصيتنا اللي يجيب ال fruits de mer ينظفوه وحده، هاك علاش اليوم باش نوريكم كيفاش ننظفوا ال chevrettes. صدقوني اسهل منها ما ثماش. نفخوها في الماء باش ترطاب ونحيو لها راسها، عاد ننزل على قشرتها بيدي وندورها، اخر حاجة ننزل على ذيلها يتنحى وحده. صدقوني سهلة، تحبلها شوية صبر وكهو. بربي ما تغليوهاش في الماء باش تنظفوها تفقد بنتها الكل. توا فما طريقتين باش نحيو الوسخة اللي في سلسولها، يا نعملو بال cure-dent كيما ريتوني نعمل توا، يا نعملو بالطريقة الاسهل اللي هي بيديك. زعما المطاعم اللي ناكلو فيهم ينظفوها كيف هكا ولا ما ينظفوهاش؟ اعطيونا رايكم. توا كيما تراو فيا نعمل بظفري نتبع في سلسولها ونطلع في الوسخ الكل كاية، وبعد ما نطلع الوسخ نغسلها في الماء. صحيح هي عملية متعبة اما نظافة قبل كل شيء. تو نجيو لكعبات ال crevettes الكبار ذوما مادامش نخليهم بقشرتهم انا باش ننظفهم بعملية ال cure-dent. نعجبكم محتوايا تنساوش تعملونا follow.